أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Lesson number 16. تشديد after letters مادة. بسم الله الرحمن الرحيم. ضاد ألف لام مد زبر ضال لام تو زبر لا ضالا وقفا ضالا دال ألف با مد زبر داب با زبر با دابة تاتو زرتن دابة وقفا دابة حاء ألف جيم مد زبر حاج جيم زبر جا حاجة كاف زبر كا حاجك وقفا حاجك حاء ألف جيم مد زبر حاج جيم واو بيش جو حاجو كاف زبر كا حاجوك وقفا حاجوك لام زبر لا ضاد ألف لام مد زبر ضال لا ضال لام واو بيشلو لا ضالو نون زبرنا لا ضالون وقفا لضالون واو زبر ولام ضاد زبر لظ ولظ ضاد ألف لام مد زبر ضال ولا الضال لام يا زيد لي ولا الضالي نون زبرنا ولا الضالين وقفا ولا الضالين همزة زبر تا بيشتو أتو حا ألف جيم مد زبر حاج أتو حاج جيم واو نون مد بيش جون أتو حاجون نون يا زيرني أتحاجوني وقفا أتحاجوني واو زبر ولام ألف زبر لا ولا تا زبر تم ولا تا حاضاد مد كري زبر حاض ولا تحاض ضاد واو بيش ذو ولا تحاضوا نون زبرنا ولا تحاضون وقفا ولا تحاضون واو صاد زبر والصاد فمد كري زبر صاف والصاف فا كري زبر فا والصاف تازيرتي والصافات وقفا والصافات
جيم ألف مد زبر جا همزة زبر جاء تصاد زير تس جاءتس صاد ألف خامد زبر صاخ جاءت الصاخ خا زبر خا جاءت الصاخ تا بيشتو جاءت الصاخة وقفا جاءت الصاخة فا زبر فا همزة زير إي فإي ذال ألف زبر ذا فإذا جيم ألف مد زبر جا فإذا جاء همزة زبر فإذا جاء تطقى زير تت فإذا جاءت طا ألف ميم مد زبر طام فإذا جاءت الطام ميم زبر ما فإذا جاءت الطام تالام بيشتل فإذا جاءت الطامة الكاف با بيشكوب فإذا جاءت الطامة الكبرى كري زبر را فإذا جاءت الطامة الكبرى وقفا فإذا جاءت الطامة الكبرى